حصاد اليوم من بريس 23 أقدمها لكم أنا لامار أركندي. نفتتح حصادنا بآخر التطورات الميدانية للمشهد السوري حتى الساعة. كشف المرصد السوري لحقوق الإنسان اليوم الأحد 12 حزيران يونيو عن اشتباكات متفاوتة العنف دارت بمحيط مدينة منبج في ريف حلب بين قوات سوريا الديمقراطية قسد ومقاتلي تنظيم الدولة الإسلامية داعش، مصحوبة بضربات جوية لطائرات التحالف على مواقع التنظيم ومناطق في محيط المنبج أسفرت عن مقتل 6 أشخاص. وأكد المرصد استخدام التنظيم تعزيزات من معقله في مدينة الرقة وسط البلاد ومن مدينة الباب بريف حلب الشمالي. وقال المرصد أن أكثر من 600 مدني فروا من مدينة منبج نحو مناطق سيطرة قوات سوريا الديمقراطية. كما أفاد مدير المرصد رامي عبد الرحمن لوكالة فرانس بريس أن قسد ساعدت المدنيين على الفرار ونقلتهم فور وصولهم لمناطق أكثر أمنا. ومن جهة أخرى واصلت قوات النظام السوري قصفها بالصاروخ بالبراميل المتفجرة على الأحياء السكنية في مدينة دارية بريف دمشق الغربي. وسجل النشطاء سقوط 24 برميلا متفجرا على المدينة كحصيلة أولية ألحقت دمارا كبيرا وخسائر في ممتلكات المدنيين الخاصة دون ورود أنباء عن سقوط ضحايا. أفاد ناشطون عن انفجار ضخم حصل في مستودعات ذخيرة في معسكرات الفرقة الرابعة بجبال معظمية الشام بريف دمشق، ونتجت عنها عشرات الانفجارات المتتالية فيما لم تعرف أسبابها حتى الآن. أثارت جملة ذكرت في وصية أسطورة الملاكمة العالمي محمد علي كلاي: أخبر قادة تركيا بوقف قتل الكرد، حفيظة الرئيس التركي رجب طيب أردوغان أثناء حضوره مراسم تشييع جنازة كلاي قبل يوم أمس السبت بمدينة لويفيل بولاية كانتيكا الأمريكية مسقط رأس بطل الملاكمة. ونقلت وكالة فرانس بريس الفرنسية عن أردوغان أنه انسحب من المراسم واكتفى بالمشاركة بصلاة الجنازة، وقطع زيارته بذريعة انزعاجه من طريقة استقبال المنظمين نقلا عن وسائل إعلام تركية. أعلنت الشرطة الأمريكية مقتل 20 شخصا وجرح 40 آخرون في حادث لإطلاق نار داخل ناد بالاس الليلي للممثلين بولاية فلوريدا الأمريكية. وتمكنت قوات الأمن دخول الملهى بعد 3 ساعات من إطلاق النار مع المهاجم واحتجازه للرهائن. وكشف رونالد هوبر أحد مسؤولي مكتب التحقيقات الفيدرالي FBI عن دلائل تشير إلى أن منفذ الهجوم قد يكون متأثرا بإسلاميين متطرفين. طالبت النائبة الألمانية عن الحزب اليساري ستافيم داغدلين حكومة بلادها منع دخول الرئيس التركي رجب طيب أردوغان إلى ألمانيا. وقال ستافيم لصحيفة بيلد الألمانية أن من يحرضون على ممارسة العنف ضد نواب البرلمان الألماني يجب منعهم دخول ألمانيا ومنهم أردوغان. ويأتي ذلك بعد تعرض النائبة لتهديدات لتصويتها لصالح قرار البرلمان الألماني بإدانة مذبحة الأرمن سنة 1915 واعتبارها إبادة جماعية. نأتي إلى ختام حصادنا لليوم متابعينا الأكارم، نشكركم على حسن المتابعة، إلى اللقاء.